السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم غندير معكم شوية ديال العروض اللي كاينين في مرجان وتشوفوا التخفيضات والسلعه ديال رمضان على اساس انها جايينها على قبل رمضان. المهم نتمنى تتبعوا الفيديو حتى الاخير، نتمنى يعجبكم وفرجه ممتعة. غنبدا لكم الفيديو بهاد الجبانيات. غير دخلوا مرجان هما اللي غتلقاوهم الاولين، دايرين 9 دراهم و95، يعني قول 10 دراهم. فيهم جوج الموديلات هما هادو، هما 9 دراهم و95، كانوا 14 درهم. عندكم هنايا هادو كانوا 12 درهم وداير لهم 9 دراهم ولا 10 دراهم نقولوا حنا. هاد ال design ديالهم، الشكل ديالهم صراحة حطوا بزاف ديال التشكيلات ديال الجبابن. كاينين كذلك هادو 11 درهم عوض 17 درهم، كيجيو على هاد الشكل هذا. كاينين كذلك هادو اللي مزوقين بالذهبي 25 درهم، تقالين. عرفتوا هاد الجباب تقالين وصحاح. كاينين هنا هادو ب 11 درهم، simple بيضين عاديين ولكن كبار. هادو 19 درهم عوض 29 درهم، حتى هما عندهم هاد ال plinthe هادي بالذهبي. صراحة كيجيو زوينين فاش تيكونوا ensemble مع الطباصل ديالهم داكشي. هادو كذلك دايرين 22 درهم، طباصل غارقين وتقال. هاد البديع هذا كله ثقيل. كاينين كنسبق انا بالاثمنه، 32 درهم كانوا ولاو 24 درهم. هاد الجبابن هادو كبار تبارك الله كبار. تشربي جبانيه وحده من الحريره ما تفطري ما تسحري ما تعشاي. هنا كاينين هنا شي طباصل ب 8 دراهم و 79، قولوا 9 دراهم، فيهم اشكال والوان. هادو اللي بغى ياخذ ensemble غير هو غينسق، هذا غارق، هذا شوية، هذا simple ما غارق ما والو بحال هذا. وهادو دايرين نقولوا 9 دراهم. هنا ننتقلوا لهاد الزويقه هذه، صراحة عجباتني. واش فيها هذا كبير ديال الشلاضه ولا ديال شي حاجة كبير، وهذا شوية moyen وغارق، وهذا تبصيل يعني plat ما غارقش. كاينين هاد الطبيصلات ديالهم صغار صراحة، حطوا لتحت 15 درهم ثمن واحد، قيله غير كبير. لا ما نظنش، يمكن الكبير يكون اكثر. هنا عاوتاني هادو اللي بغى يصايب ensemble لراسو ياخذ التبصيل الغارق، واحد moyen، هذيك الكبيرة saladier، هذيك التبصيل moyen بحال الجبانيه، وهادو plat. هادو 9 دراهم و95، قولي 10 دراهم. هادو 17 درهم و95، هذاك اللي غارق. اما هذا داير كذلك قولي 9 دراهم، 8 دراهم وسنتيمات. انا ما عرفتش واش وريت لكم الثمن ديال هادو، 17 درهم قيله الصغير ماشي الكبير. هادو 6 دراهم و95، قولي 7 دراهم. تيكون الدجاج ديالهم شفاف بحال هكا. المهم انا حاولت ننوع لكم في الفيديو. هنا هادو supérette ديال الحريره. شهر رمضان جاي ان شاء الله، الله يجيبو على خير يا ربي امين. دايرين 119 درهم، فيها الذهبي اللي مزوقه بالذهبي وفيها اللي مزوقه بالفضي. هاد ال service هذا كان 599 درهم ولا 499 درهم، يعني تبارك الله الثمن باقي غالي. فيه تبصير صغير، واحد moyen، واحد كبير، يعني 3، والجبابن 6، يعني 24 pièces. Service de table. شوفوا هاد لقيت هاد الميده هادي هنايا مقادينها مزوقينها، هي كل حاجة ثمنها 49 درهم، 21 درهم، 21 درهم. هنا راه كل حاجة وثمنها. شوفوا هادي طاسه مع الجبانيه ديالها 79 درهم، هاد 12 درهم. هادي راه ماشي ديال غير ديال الجبانيه الصغيرة كيديروا فيها la sauce ولا شي حاجة. شوفوا ال service تبارك الله فاش كيحطوا داكشي على الميده كتبغي غير تفرجي فيهم، ولكن راه اثمنه، راه كل حاجة معلقين حداها الثمن ديالها. هادو هنا 4 ديال البياسات وهنا 4 ديال التيكيتات، وانتم بداو من الكبير هو الغالي 69 درهم، نتوما غاديين 23 درهم، 11 درهم، 17 درهم. هذا كذلك ال service لقيتو حاطينهم، كان 2000 درهم دار 1599 درهم. ما عرفتش واش بالميده ولا ما فهمتش داكشي بزاف. المهم هذا الصينية بالبرارد، الصينية دايرة 289 درهم، البراد الكبير 129 درهم، براد صغير 89 درهم. صافي دغيا مشى الثمن، ما عقلتش. كذلك كاينه الصينية فضية والصينيه الذهبيه. كيحاول يشهيوكم باش تشريو براد، يشهيوكم باش تشريو طباصل، يشهيوكم. هادو هنا طواجن كبير 49 درهم، الصغير 23 على ما اظن ولا 24. انا الصراحة كنفضل هذا على اللي مفيرني. هنا ندوزو للمولات اللي كانوا 119 درهم داروا لهم 79 درهم. هنا كاينين جوج، هادو ما غارقينش بزاف، اكثرية ديال الفطيرات، جوج ب79 درهم. قال لك يا لاله وفري 39 درهم. وهنا 115 درهم ولا 99 درهم في هاد المولات هادو اللي تيكونوا فيهم جوج ثقالين وغارقين. صراحة الثمن زوين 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 زوين. هنا ندوزو الكيسان. كيسان يا لاله بهذا الطابع التقليدي المغربي. غنقلب لكم على ثمن، فينا هو فينا هو فينا هو فينا هو، هو 49 درهم. انا كما قلت لكم الكيسان بالطابع المغربي التقليدي صراحة زوينين. هذه زواقه اخرى، كنت كنقلب لكم على زواقه اخرى، هذه زواقه اخرى ولاني في نفس التيم يعني التقليدي المغربي. انا حطيت لكم كاس حدا الكاس واختاروا اللي بغيتو. هنا عاوتاني كانوا كويسات اخرين في الشكيلات، اشكال والوان. اللي عندها la vaisselle ما نعرف واش تقدر تغسلهم في la vaisselle ولا لا، حيت يقولوا لك الزواق تيطير والله اعلم. وهنا كنسولكم يا البنات اللي عندها la vaisselle واش كدير هاد الكيسان المزوقين في la vaisselle ولا لا، واش كيخسروا ولا ما كيخسروش. هادو واحد الدورة خفيفة على الكيسان العاديين، هادو 49 درهم. لا ماشي هادو، هادو 49 درهم الكيسان العاديين. ها هما محطوطين باش تبان تعرفوا كيبان الشكل ديالهم. هادو راه تبارك الله تيكونوا صحاحين وغلاضين وقاصحين وطيح لك الكاس وما يتهرسش. حتى هادو 45 درهم. وهنا عندكم هنا الكيسان ديال تركيا، شكون اللي جربهم تشربي فيه اليوم غدا يكون الله يرحمه ان شاء الله 21 درهم. غد ليه ما تيصبح كل نهار كينقص واحد، تشري 6 ايام تقاضى باكية كاملة. هنا ندير لكم واحد الدورة خفيفة هنا على القراعي عاليين ما قدرتش نجبدهم، 16 درهم، 25 درهم، 8 دراهم. كندير لكم اللي فيهم ال solde، ومرة مرة كندوز لكم على شي حاجة ما فيهاش ال solde، ما تعرفوا تكونوا تشهيتوها. هاد الغرغرف كبار 69 درهم، هادو 45 درهم، هادو 39 درهم. شوف هاد القراعي هادو دايرين 39 درهم عوض 49 درهم، ثقالين الصراحة وكباره كبار يا لاله، ديري فيها اكثر من اطرو، ما عرفتش واش فيها اطرو ونص ولا الله اعلم. هنا 15 درهم هاد القراعي ديال الدجاج، دجاج كحل. هنا قراعي ديال الدجاج، قراعي تنحاول نبين لكم الثمن 27 27. هادو واقيلا ديال الزيت. هنا هادو دايرين شنو يبان الثمن، بانيه ثمن حتى هادو ديال الدجاج 39 درهم. هادو الحمرين هادو 15 درهم. هادو عرفتو هادو هما اللي تيقولوا ليهم محكمة الاغلاق، دايرة 59 درهم. اللي بغات دير شي حاجة ما تبردش وعندها داك البلاستيكه. هنا 39، هادو 45 درهم، نفسهم اللي الفوق ب 39 درهم، غير هادو كبار وهادو صغار. انا رجعت لكم بانوا لي هنا شي الكيسان كانوا لداخل ما شفتهمش. شوفوا هادو فيهم الخامسة، انا اللي كيحمقوني الكيسان ديال الخامسة، 59 درهم عوض 79 درهم. فيهم الخامسة وفيهم واحد الزواقه اخرى ما عرفت سميتها، السرغينه ولا شي حاجة بحال هكا. ها هي، فينا هي، فينا هي؟ ها هي، هي هادي. هادشي كله عنده علاقة بالامازيغ وداك الشيء، التراث المغربي ديالنا. هذا 59 درهم كاملين، زويونين. هنا شي كيسان ما كنتش شايفاهم، قلت نوريه لكم، دايرين 79 درهم. هاد الطباصل شي 8 دراهم، شي 9 دراهم، وهما تيبانوا ليا نفس الشكل، ما عرفتش هاد الاثمنه. المهم وقيلا نفسهم اللي كانوا محطوطين في بلاصة اخرى، هنا بحال معلقين. هنا كاين le choix اكثر. هادو هما الطباصل اللي قلت لكم اللي كانوا حاطوهم فوق الميده، هذاك غير باش تدخلي مرجان وياتيريوك وعاد تدخلي تقلبي. هادو 69 درهم، صراحة زوينين غزالين. هما 69 درهم، جوج موديلات. شوفوا هاد الطاسه ديال la sauce وداك الشيء والتبصيل ديالها 69 درهم. هادو ما دايرينش فيهم ال solde. شوفوا البنات نوري لكم اغلى شمعة شفتها. شوفوا قداش الطاسه ديال الشمع او الكاس ديال الشمع دايرة 699 درهم. هذه شوية 323 درهم و 29 درهم. ناري الاولى شحال ثقيلة وشحال غالية، ويلي على 700 درهم الشمع. انا شميتو هنا ما بان ليا لا ريحه لا والو. المهم 15 درهم هاد الصغيرة، هادي 23 درهم. هادو OK، ولكن الاخرى تشري بها كوكوت. هادو هنا صغيورين ديروا فيهم شي زويتينات، العسل، حتى ثمنهم زوين. هاد الطبسيل هذا بان ليا في الاخر، عرفتوا شحال كبير، ناري شحال كبير. قلت نصوروا لكم علاش لا، ونحط يدي باش تشوفوا قداش. كاين هذا اللي بحالو شوية كبير حتى هو داير 35 درهم. الاخر راه كاين الثمن تحت منه، نسيت ما قلتوش لكم. وهنا نحاول نختم معكم الفيديو فاش تساليو الشقة ديال رمضان. ضروري ضروري تجفوا الكوزينة. انا جبت لكم جفاف تجفوا به، داير فين هو الثمن؟ 99 درهم. كاين حتى واحد الموديل اخر غنحاول ننهي به الفيديو وهو هذا. لا تسناو هنا ما مركبش، هذا تتعرفوه حتى هو زوين وعملي، داير 159 درهم. وشكرا على المتابعة.